السلام عليكم. اهلا يا اصدقائي، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. انا محمود خالد ودي قناتي بنزل عليها فيديوهات عن الفريلانسنج، عن التصوير، عن المونتاج، شويه انبوكسنج، شويه فلوجات. المهم النهارده خامس فيديو في سلسله الفريلانسنج. الفيديو ده تحديدا انتوا اللي طلبتوه مني، وهو ان انا اصور كواليس بروجكت من اوله لاخره، من اول ما بكلم العميل لغايه ما بستلم الفلوس. بالمناسبه لو اول مره تشوفني او اول مره تسمع عن الفريلانسنج، مهم جدا تروح تشوف الاربع فيديوهات اللي انا عملتهم قبل كده، هيكونوا مفيدين جدا ليك. بعد ما قلت لكم ازاي بنقدم صح على اي بروجكت يقابلنا، النهارده هقول لكم بقى ايه اللي بيدور في الشات مع العميل لغايه ما بتتفقوا ولغايه ما تخلصوا الشغلانه كلها. صحيح، ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده، ولو اول مره تشوفني ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان يوصل لك اي حاجه انا هعملها. يلا بينا نخش في الموضوع. تخيلوا معايا كده ان انا مثلا قاعد ماسك الموبايل بتاعي او بعمل اي حاجه او مشغول وسمعت الصوت ده واحد من اجمل الاصوات اللي بيسمعها اي حد شغال على موقع فريلانسر. ده معناه ان في عميل بعت لك رساله. ما ينفعش تاخر عميل في الرد، لانه لو مستعجل وانت اتاخرت عليه دقيقتين هيشوف غيرك في ساعتها. زي ما انتم شايفين كده العميل ده بعت لي رساله وانا هبدا ارد عليه. مهم جدا تكتب اسم العميل صح وانت بتكتبه، وما تروحش تكتب اسمه غلط عشان ما يهربش ويسيبك ويمشي، ما يبقاش اول حاجه كده بتكتبها له غلط. فهنا بفتح معاه كلام، بقول له ازيك، ايه الاخبار، ببقى لطيف معاه في الكلام، وعلى طول بخش جري اشوف العميل ده تبع انهي بروجكت. اول حاجه بشوف جديه العميل، اذا كان مفعل الدفع ولا لا، عنده ريفيوهات قبل كده ولا لا. وبعد كده ببص على وصف الشغلانه، زي ما انتم شايفين كده انه ما كانش كاتب وصف كتير في وصف الشغلانه، فرد عليا زي ما انتم شايفين كده وقال لي تعرف تعمل لي فيديو مع التعليق الصوتي؟ فقلت له ايوه اعرف، وبدات افتح معاه كلام عن اللي هو طالبه. فقلت له عايز التعليق الصوتي ده انجليزي، عايز واحد ولا واحده اللي يسجلوه؟ فقال لي ايوه انجليزي وعايز واحد اللي يسجله. فرديت عليه وقلت له ان انا هطلب لك الفويس اوفر ده من حد نيتف، اللغه الانجليزيه اللغه الام بتاعته يعني. بعد كده سالته تاني السكريبت بتاع الفيديو ده جاهز؟ السكريبت ده القصه او المسار اللي الفيديو بيمشي عليه. تعال نشوف البروبوزال اللي اتقدمت، وانا كنت مقدم بسعر كام مثلا. ده البروبوزال بتاعي قدامكم اهوت. كمان سالته هل انت عملت فيديوهات للشركه بتاعتك قبل كده، عشان ابدا اخد فكره ايه نوع الفيديوهات اللي بيعملها، ايه نوع الفيديوهات اللي بيحبها. فبعت لي على طول السكريبت اهوت، هفتحه واشوفه. طبعا بما ان العميل اجنبي فالسكريبت هيكون انجليزي مثلا او لغه تانية، فهبص بصه سريعه كده، وممكن كمان اخده في ترجمه جوجل ابص عليه برده بالعربي، بحيث ان انا ابقى فاهم كل حاجه قبل ما اقول اي كلمه للعميل. فبصيت سريعا فعرفت ان الفيديو ده عن العملات الرقميه زي البيتكوين وغيرها. بعد ما بصيت سريعا على السكريبت رحت اشوف ايه نوع الفيديوهات اللي هو بيحبها او ايه اللينكات اللي هو بعتها لي دي. فبرد عليه برده بقول له ان انا هشوف الفيديوهات عشان يعرف ان انا متابع معاه. بعت لي اكتر لينك هو حابه من الحاجات دي وقال لي تعرف تعمل واحد زي ده. فبصيت على اللينك فحسيت ان الشغل تقيل ومتكلف كده، وانا ما عملتش حاجه زي دي قبل كده. فرحت قلت له وش انا ما عملتش حاجه زي دي قبل كده، مش هضحك عليه واعمل له من البحر طحينه وفي الاخر ما اعرفش. طبعا انا ما قلتلوش الجمله دي وسكت، لا انا ببدا افكر ايه انا بعرف اعمله يكون قريب من اللي العميل عاوزه، وببدا اعرضه عليه بحيث انه لو عجبه فكرتي يقول لي تمام، ما عجبتوش يبدا يشوف حد تاني. فقبل ما اقول له الفكره اللي انا بعرف اعملها بعت لي وقال لي انا حبيت الفيديوهات بتاعتك اللي انا بعتها له اوريدي في البورتفوليو بتاعي او على القناه هنا. فبدات اكتب الفكره الثانيه، واللي هي ان انا مثلا هستخدم ستوك فوتج، يعني فيديوهات مصوره مسبقا، ونضيف معاها تكست انيميشن. فيديو بلوك اللي انا كتبتها دلوقتي دي تعتبر مكتبه فيديوهات كبيره جدا، اي نعم هي باشتراك شهري او سنوي، بس عليها كل الفيديوهات اللي انت ممكن تتخيلها. انا عندي اشتراك على الموقع ده، اي نعم الحقيقه مش انا اللي دافعه، في عميل كنت بتعامل معاه مسبقا هو اللي بيدفع وانا بستفاد. مش كل الفيديوهات اللي موجوده على الموقع ده تقدر تستخدمها، لان في فيديوهات لازم تشتريها بالفيديو الواحد. وانا بكتب الرساله بعت لي لينك من اعمالي السابقه، قال لي الستايل ده حلو. بعد ما قلت له انا ممكن نستخدم فيديوهات من فيديو بلوكس او مثلا ممكن نستخدمها من اليوتيوب مع التكست انيميشن مع شويه مؤثرات انتقاليه لطيفه، وطبعا الفويس اوفر الجميل اللي انا هعمله له، او مش انا اللي تحديدا اللي هعمله، انا هخلي حد نيتف هو اللي يعمله زي ما قلت لكم. اكيد يعني ما ينفعش اعمل له فويس اوفر بالانجليزي بتاعي ده. بعت لي لينك زي ما انتم شايفين كده، رحت سريعا اشوف ايه اللينك ده، فرجعت بيقول لي انا عاجبني الافكت ده وعاجبني المؤثر الانتقالي ده. فقلت له المؤثر ده اسمه جليتش. فهنا انا قلت له ان الافكت ده اسمه جليتش، بعرفه ان انا عارف ايه اصلا ده وهعرف اعمله. لازم العميل يحس انك واثق من كلامك وفاهم اللي هو عاوزه. لو انتوا واخدين بالكم ان انا كده ماشي مع دماغ العميل، ماشي في نفس المسار بتاعه، مش بطيخه قاعد بكلمه. بعد كده جه في بالي ان العميل لازم يعمل حاجه عشان اعرف اعمل الفيديو ده. قلت له اعمل لي هايلايت للكلمات اللي انت عايز تتحط على الشاشه والفيديو شغال. فهنا بيتاكد مني بيقول لي انت هتظهر التكست على الشاشه؟ فبقول له اه. فهنا قال لي ده خير وبركه، حط لي التكست كله على الشاشه. فاللي هو ايه يا عم تكست ايه اللي كله على الشاشه؟ هو ملف وورد؟ هتقلب الفيديو ملف وورد؟ الحقيقه هنا هو ما كانش عاوز يعمل ده بالامر، لا هو بيسالني الاول بيشوف رايي كفيديو اديتور ايه الافضل بالنسبه للفيديو بتاعه. فقلت له الافضل ان احنا نختار الكلمات المهمه بس هي اللي نعرضها على الشاشه. هنا مهم جدا انك تعرض على العميل رايك في الحته اللي بيقولها دي، مش حاضر حاضر. عجبته اهلا وسهلا، ما عجبتوش اعملوا اللي هو عاوزه. فقال لي انت صح ممتاز،
فانا قلت له تمام، الديدلاين بتاع البروجكت ده امتى؟ اي كلمه انجليزي هتسمعها مني كحد مبتدئ ومش عارفها مهم جدا تروح تتفرج على الفيديو ده، هتلاقي فيه معظم الكلمات الانجليزي اللي انا ممكن اتكلم عليها في عالم الفريلانسنج. بعد كده لقيته باعت لي رساله بيقول لي فيديوهين. احنا ما اتكلمناش على فيديوهين، احنا كل كلامنا على فيديو واحد، والبروبوزال بتاعي بناء على انه فيديو واحد بس. العميل كان بيغير في وصف البروجكت كل شويه، وغالبا التعديل بيتفعل على الموقع بعد فتره. هنا لما سالته الديدلاين امتى قال لي انت تقدر تخلصه في وقت قد ايه؟ فرديت على حته الفيديوهين دي قلت له احنا بنتكلم على فيديو واحد. فقال لي لا، في كمان فيديو 30 ثانيه غير الفيديو الرئيسي ده. فرحت ابص على وصف الشغلانه يمكن انا غلط ولا حاجه، لقيت ان مفيش اي حاجه بتدل انه عايز فيديوهين. اللي شفته ونضاف لوصف البروجكت امثله على الشغل اللي هو عاوز يعمله. لو مركزين معايا من اول فيديو هتفتكروا انه كان سطر واحد بس، دلوقتي زي ما انتم شايفين انه زاد سطور كتير. طبعا بالنسبه لي القصه مش ان انا اعمل فيديوهين، القصه في البادجت بتاعه العميل، هل مناسبه ليا ان انا اعمل فيديوهين ولا لا؟ فهنا ببدا اساله البادجت بتاعتك كام يا عم الحاج؟ هل البادجت بتاعتك تاهلك ان انا اعمل لك فيديوهين؟ قال لي انا مش عايز فويس اوفر للفيديو الثاني. قال لي ممكن تعمل الاثنين ب $500. فقلت له لا، وبوضح له ليه لا. ان الفويس اوفر مثلا هياخد جزء من المبلغ، في فيز الموقع هياخدها اللي هي $50 10%، والتكلفه بتاعتي اللي هتوصل لي في الاخر. فلما لقى ان الموضوع هيفتح منه قال لي خلاص تخليها فيديو واحد اللي هو الفيديو الدقيقتين. فقلت له تمام يلا بينا نعمله، عايز الفيديو ده بسرعه ولا احنا معانا وقت؟ قال لي اسبوع كويس. قلت له بص الفويس اوفر هياخد مننا بتاع 3 4 ايام، وانا بالنسبه لي محتاج 5 ايام بدل نفسي وقت. فقلت له ان التوتال ممكن ياخد 9 ل 10 ايام، فهنا انا مدي لنفسي وقت بكفايه بحيث لو اتلكعت او لو فويس اوفر اتلكع او لو حصل لي مشكله ابقى في السليم. فقال لي تمام 9 10 ايام بالنسبه له كويس. فقال لي هترسل لي ملفات العمل اللي هي ادوبي بريمير. فقلت له بص انا هستخدم البريمير، هستخدم الافتر افكتس، هيبقى في شويه ملفات كتير. فقال لي ماشي تمام. بعد كده بيسالني مثلا لو انا حابب احط فويس اوفر بلغتين تانيين تقدر تعمل كده وهيبقى السعر كام؟ فقلت له تمام هطلب لك فويس اوفر جديد عادي باللغات الجديده اللي انت عاوزها، والسعر هيكون 200 لكل لغه. فقال لي تمام يلا نبدا. طبعا انا كنت طلبت منه طلب من شويه لسه ما عملهوش، فلازم يعمله لي عشان اعرف ابدا، هو انه يعمل هايلايت للتكست اللي عاوز يظهره على الشاشه. هو كان مديني السكريبت كامل على بعضه كده، فهو المفروض يحدد لي كام كلمه او اهم الكلمات اللي في السكريبت ده عشان احطها على الشاشه. فبالفعل العميل بيساعدني ان انا اعمل له الشغل بتاعه كويس، فقام بعت لي سكريبت محطوط فيه الكلمات اللي هو عاوز يظهرها على الشاشه. بعد ما بعت لي السكريبت قال لي انت كنت كاتب في البروبوزال بتاعك انك هتخلص لي البروجكت في يوم واحد، فانا المفروض اعدل في البروبوزال اخليها 10 ايام قبل ما يعمل لي اوورد. بعد ما شفت السكريبت اللي هو بعته لي قلت له تمام ده اللي انا عاوزه بالظبط. بالمناسبه اللون الاخضر اللي انت كتبت بيه ده حلو، اعتقد اللون الاخضر عجبكم انتوا كمان. زي ما انتوا شفتوا كده خليكم لطفاء مع العميل او هزروا، يعني قولوا كلام لطيف. وقلت له تمام هعدل البروبوزال بتاعي خليه 10 ايام. وبعد كده بعت لي لينك الموقع بتاعه ولوجو، وبعدين قال لي انا عايز شغل احترافي وبعد كده هطلب منك فيديوهات كتير. قلت له تمام هعمل الصح، هعمل لك احسن حاجه ان شاء الله. بعد كده بيقول لي عايز افكتات كتير في الفيديو وصوت حماسي كده. بالمناسبه العميل ده كان بيكلمني في الوقت اللي انا نزلت فيه الفيديو بتاع 10 اسرار للحصول على الاف الدولارات. ده معناه ان انا بتكلم في كلام واقعي، بتكلم في كلام حقيقي، كلام من جوه الموقع. اعتقد كنت لسه منزل فيديو من 3 ساعات بالظبط. تعالوا نرجع للشات نشوف العميل عمل ايه. هنا العميل عمل لي اوورد زي ما انتم شايفين في المايلستون انه لسه ما عملش فند. شايفين كلمه بيندنج دي معناها انه لسه ما عملش فند للمايلستون. طبعا انا مستحيل اوافق على اي بروجكت قبل ما العميل يعمل فند للمايلستون، لازم ابقى ضامن حقي يا عم الحاج. ايوه، فهنا انا لو عملت اصلا اكسبت البروجكت هيتخصم مني $50 نسبه الموقع من المشروع ده. موقع فريلانسر بيخصمهم قبل ما المشروع يبتدي اصلا. لو في فلوس من الموقع هيخصمهم منهم، او لو مربوط ببيبال او مربوط بفيزا هيخصم منها. فانت متخيل يخصم $50 مني والمشروع فيك؟ فلا يا عم الحاج. زي ما انتم شايفين انه قبل ما يعمل فند للمايلستون بيسالني الفويس اوفر ده هيكون شخص بشري ولا تسجيل آلي، عشان التسجيل الآلي ما يبقاش كويس. فاكيد طبعا انا ما بتعاملش بالتسجيل آلي. فقلت له لا طبعا انسان بشري اللي هيسجل لنا، كمان هيكون انجلش نيتيف سبيكر. كمان هنا قلت له جمله ممكن تساعدني ان انا اخد فلوس اكتر من العميل، او ان العميل يحسبها جميله انا عملتها له. قلت له ان انا ما كنتش حاطط اصلا في البيد بتاعي تكلفه الفويس اوفر، انا اللي هشيل تكلفه الفويس اوفر دلوقتي. وهنا في اللحظه دي العميل عمل فند للمايلستون، وزي ما انتم شايفين كده ان كلمه فاندد بقت موجوده اهيت. انا لغايه دلوقتي لسه ما عملتش اكسبت على البروجكت. طبعا بتشوف الكلام ده على الموقع وبيجي لك ايميلات بيه على الايميل المربوط بحسابك على فريلانسر او اي موقع تاني. لو انتوا شايفين كده ان جالي ايميل انه عمل لك اووردد وانه كرييتد مايلستون. هنا بيقول لي ناو جاست ويت رايت. حسيت انه بيقول لي انا دلوقتي عليا ان انا انتظر، بس برضو مش فاهم، فحبيت اتاكد ما اقولش وانا مش فاهم عشان ما تسوحش بعد كده. فقلت له وات بتقول ايه؟ فقال لي استنى يعني 10 ايام. فقلت له كمان ممكن اتواصل بيك قبلها لو انا عندي اي سؤال ولا حاجه، او لو خلصت قبل كده. فقال لي ممتاز شكرا. فعملت اكسبت للبروجكت دلوقتي. ركزوا فوق بسرعه، في الحساب $532. اول ما هعمل اكسبت الموقع هياخد نسبته بقوا كام؟
$482. طبعا لو البروجكت ده عدى على خير هيوصلوا ل 1000 ان شاء الله. الفريلانسنج حقيقه مش خيال مش وهم، لو انت شاطر هتعرف تكسب فلوس كويسه منه. فبعد ما عملنا اكسبت البروجكت بعت للعميل قلت له لو انت تذكرت حاجه وحاجه جت على بالك تخص البروجكت ده ابعت لي على طول. طبعا كده يعتبر خلصنا اهم جزء في البروجكت وهو الاتفاق مع العميل وانه يحط الفلوس على الموقع، لان العميل لو ما اقتنعش بيك خلال المحادثه اللي حصلت دي هيسيبك ويشوف غيرك على طول. لو مثلا قلت له حاجه ما عجبتوش، قلت كلمه غلط، طلبت فلوس اكتر من البادجت بتاعته فما عجبوش السعر فهيسيبك ويمشي، حاسس ان انت مش فاهم اصلا هو عايز ايه فهيوقف كلام معاك على طول. هنا عايز اقول حاجه، ان الانجليزي مش هيكون عائق قدامك، اهم حاجه ان العميل يكون فاهمك وانت فاهمه، حتى لو كاتب بغلطات املائيه في حاجات ناقصه ان شاء الله حتى بتترجم من جوجل، اهم حاجه ان العميل يكون فاهمك وانت فاهمه كويس. تعالوا نرجع تاني للموقع واقول لكم بقى اللي حصل اثناء البروجكت لغايه ما يخلص. طبعا زي ما انتم شايفين كده بعد مرور 7 ايام بعت لي وقال لي اهلا يا صديقي، لو عندك حاجه توريهاني ابعت لي. ساعتها واقعيا انا ما كانش عندي اي حاجه اوريها له، فقلت له بص هحاول ابعت لك حاجه بكره ان شاء الله، احنا لسه قبل الديدلاين اصلا فمن حقي اقول له ان انا لسه ما خلصتش. فقال لي تمام وشكرا وجالي في اليوم اللي بعديها. واقعيا ساعتها انا ما كنتش خلصت حاجه لسه. هل ما ردش على العميل بقى واكبر لرسالته وبرد عليه لما اخلص؟ لا، بخش ارد عليه. بعت لي وقال لي اهلا يا صديقي انا موجود هنا اهوت، امتى هتبعت لي اللي انت قلت عليه؟ فرديت عليه قلت له احنا لسه ما خلصناش، احنا لسه قبل الديدلاين. فهو حسيت ان هو عاوز يتاكد ان انا شغال اوريدي على البروجكت مش راكنه وما بشتغلش فيه. فقال لي ايوه انت كلامك صح، انا حابب اشوف انت خلصت حاجه ولا لا. عايز اقول لكم معلومه على جنب، انا ما كنتش بدات في البروجكت ده لغايه دلوقتي، استهبال كسل مش عارف ايه، الفويس اوفر لسه ما خلصش. فقلت له بص انا بحب اعمل اكسبورت للفيديو او بحب اخرج الفيديو ده من البرنامج بعد ما اخلص كليه، ما بحبش اقعد ارندر او اعمل اكسبورت لاجزاء محدده. قلت له بص يا عم الحاج ما تقلقش انا هعمل لك حاجه هتعجبك ان شاء الله. قال لي فل يا حوده وما قاليش كده طبعا، قال لي جريت. وبعد كده بعت لي فيديو قال لي انا عملت الفيديو ده في ادوبي بريمير وشايفه انه كويس. فدخلت بصيت على الفيديو بتاعه، فطبعا هخش اشوف الفيديو اللي هو بعته لي ده. طبعا الفيديو ما عجبنيش قوي او مش ده الستايل اللي انا ناوي اعمله له. فقلت له بص انت عملت شغل حلو بس الفيديو اللي انا هعمله لك احسن من ده واقوى من ده. فالمهم قال لي انا مستنيك وبعد كده قفل. الفويس اوفر لحسن حظي اتبعت لي دلوقتي، فبعته له قلت له بص اسمع الفويس اوفر. فتح تاني وسمع الفويس اوفر وقال لي الفويس اوفر حلو جدا. فبقول له كلمتين حلوين كده رشوه، انا بص انا كنت عايز ابعت الفويس اوفر مع الفيديو اللي انا هعمله بس ابعت لك الفويس اوفر كده عشان ايه تطمن وتعرف ان في شغل شغال. ايه شغل شغال دي؟ تعرف ان في حاجه احنا عملناها بس. والعميل سكت ما بعتليش حاجه بعدها بقى غير لما انا خلصت الفيديو اللي هو بعد مرور 10 ايام بالظبط. مش معنى ان انا اتلكعت في ايام وما عملتش فيها الشغل ان انا اتاخر عن الديدلاين، لا خلص بالكواليتي الكويسه عند ميعاد التسليم. بعت قلت له اهلا مساء الخير انا خلصت الفيديو يا معلم، قصدي يا كلاينت، قصدي يا عم دانيال ولا مش عارف اسمه ايه بالظبط. قال لي اشوف الفيديو ده فين؟ هنا الحته دي مهمه جدا، ناس كتير بتبعت تسالني بعد ما بخلص الشغل ببعته للعميل ازاي. في موقع اسمه وي ترانسفير او دروب بوكس او جوجل درايف تقدر ترفع الشغل اللي انت خلصته عليهم وتبعت للعميل اللينك بتاع الشغل اللي انت خلصته ده ايا كان نوع الشغل بتاعك، فيديوهات، ديزاينات، ملف ترجمه، اي حاجه. ممكن كمان لو الملف الصغير تقدر تبعته من خلال الرسائل في الشات. شايفين الايقونه دي كده؟ لو ضغطنا عليها تدخلك الكمبيوتر تختار الملف اللي انت عاوزه وتبعته. بس انا رفعته على وي ترانسفير عشان اديله لينك وهو يحمله منه. اول حاجه بعتها لي كده بسم الله الرحمن الرحيم، الميوزك اللي انت حاططها دي انا مش سامعها، عليها شويه. فقلت بسيطه لو على تعليق الصوت مش مشكله اعلي لك الصوت يا عم الحاج. فقلت له اعمل اكسبورت للفيديو، ما ردش عليا فرحت اعمل اكسبورت للفيديو. بعد ما عملت اكسبورت لقيته بعت لي لسته طويله، تعالوا بقى نشوف. فقال لي عايزك تضيف شويه افكتات وتحذف لي المشاهد ديت ومش عارف ايه، قصه طويله سعادتك. وانا طبعا بصيت على التعديلات دي حسيت انها يعني ايه مش قصه. قال لي بص انا هبعت لك شويه فيديوهات تحطها في الفيديو اللي انت عملته دوت بدل الحاجات اللي انا بقول لك شيلها ديت. فقلت له تمام ماشي. فقال لي انا هرفع لك الفيديوهات وابعتها. بعدين بعت لي كلام كده باللغه بتاعته وانا ما فهمتهاش، وبعت لي كلام بعديها برضه بالانجليزي ما فهمتوش. فقلت له انا مش فاهم انت بتقول ايه يا عم الحاج. بكرر تاني لو مش فاهم حاجه اسال العميل عاوز ايه عشان ما تتسوحش. لو انا قلت له تمام ورحت عدلت وبعت له الفيديو وانا مش فاهم حاجه هيقول لي ايه التاني اللي انت عملته، ما انا قلت لك من شويه اعمل كذا وانت ما عملتوش. اصلا انت كفريلانسر ما كنتش فاهم هو عاوز ايه، فهنا انت بتسال على اي حاجه مش فاهمها. العميل الكويس هيجاوبك ويشرح لك اللي هو عاوزه. بس فبعت لي وفهمني، قال لي اللي انا عاوزه انك تدمج فيديوهين في بعض زي ما انتم شايفين كده في السكرينات اللي قدامكم دي، واحذف لي المشاهد ديت. بعد كده انا هبطت بقى وقلت ايه اما اروح انام ولما يبعت لي بقى ايه ابقى اعمله اللي هو عاوزه. فبعت لي وبعد كده انا صحيت بعديها بكام ساعه كده قال لي هتقدر تخلص لي الكلام ده بكره
فقلت له طبعا هخلصه لك ان شاء الله. وبعد كده سالته انت هتنام امتى؟ قال لي بعد 4 5 ساعات. قلت له بص انا هخلصه لك النهارده. هنا العميل هيحب ده جدا وهيقدره ان انت مش هتعطله اكتر من الديدلاين حتى لو هو طالب تعديلات. فقال لي حلو انا هستناك. خلصت التعديلات من هنا وبعتها له. قال لي جريت فيري جود، وقام عمل ريليز للمايلستون، وكده الفلوس اتحطت في حسابي زي ما انتم شايفين. بعد كده قال لي هترجم السكريبت للاسباني والبرتغالي عشان تحطهم في الفيديو دوت. فقلت له تمام ماشي، تقدر تتواصل معايا اي وقت. طبعا بعد ما بيعمل ريليز للمايلستون ببقى متشوق جدا اشوف العميل ده كتب لي ايه كفيدباك عني. اللي انتم شايفينه ده بيبقى ترتيب الايميلات اللي بتجيلك خلال اي بروجكت، انه عمل لك اووردد، كرييتد مايلستون، بيعمل ريليز للمايلستون فانت بتستلم الدفعه، وبعد كده بيسيب لك فيدباك. ولما انت بتحط له فيدباك على البروفايل بتاعه، الفيدباك اللي هو كتبه لك بيظهر عندك. فهنا لازم اكتب له الفيدباك الاول عشان اعرف اشوفه كتب ايه، عشان ما تروحش يا معلم تكتب له فيدباك وحش بناء على انه كتب لك فيدباك وحش. فانا عامل كويس زي الفل معايا، فبدي له 5 نجوم، بقول له كلام كويس. بعد كده بروح اشوف البروفايل بتاعي زي ما انتم شايفين كده انه اداني 5 نجوم، وقال ان الشغل اللي محمود عمله لي حلو جدا وانا هخليه يعمل لي فيديوهات اكتر لانه حد محترف. بس ده يعتبر الموضوع كله من اول ما العميل بيكلمك لغايه ما بتخلص معاه. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم اي حاجه انا اعملها. عايزين فيديوهات تانية عن الفريلانسنج قولوا لي برده. لو عايزين نتكلم عن حاجه معينه قولوا لي في الكومنتات وانا هعمل لكم فيديوهات عليها ان شاء الله. شكرا على المشاهده، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.